مرحبا بك، يعيشك. هدية العيد الحب هو un week-end. Bon، للاسف الشديد ما عملناوش ال week-end هذايا خاطر je suis invité في موزايك ونصور في المسلسل 27. D'ailleurs نخرج من هنا نمشي directement نصور، ولكن le week-end prochain ان شاء الله week-end en amoureux مع المدام. الفلوس، j'aime pas trop الشهرة. À un certain moment كنت نحلم انه كي نبدا في الشارع نحوس والعباد هاكا هاكا هاكا. Avec le temps شهره ما عادش تعملني حتى شيء. الفلوس على خاطر ينجموا يخليوني par exemple ننتج افلام، مسرحيات، حاجات من النوع هذاك. الفلوس كوسيلة مش كغايه. حاجة باهيه فيا، قلبي ابيض. Têtu، راسي صحيح ساعات حتى في الغلط. كوارجي، arrière droit. احسن مشكلة كي تغطيني واحد بركة مشكله، خاطر فما مسلسلات خدمت فيها انا وتعجبني، وفما مسلسلات ما خدمتش فيها انا وتعجبني. Donc من احسن المسلسلات عودة المنيار. Bon، باش نذكر حاجة قديم، معناها مش قديمة ياسر. راهو هي خيبها كي تقول، خاطر y a toujours un effort، يعني ديما فما effort من عند équipe artistique و équipe technique. وانا بدي من حتى كي نستعمل وانا نعبر على حاجة ما عجبتنيش ما نستعملش كلمة خايبه، نقول اقل قيمة من حاجات الاخرى ولا ما كانتش في المستوى، خاطر كلمة خايبة فيها تقليل من شأن الناس اللي اجتهدت. ولكن مثلا ورده وكتاب ما كانش في المستوى. L'homme invisible، جوكين فينيكس، لطفي العبدلي. لا لا، je plaisante. فماش ممثل ما نحبش نخدم معاه، خاطر اذا كانوا ممثل، خاطر شوف فما ممثل ولا مش ممثل، ما نمنش اللي في الوسط اللي bon. Donc اذا كانوا ممثل ما نتصورش انه فما ممثل ما نحبش نخدم معاه، خاصة اني ما عنديش مشكلة مع حتى حد. لمين النهدي في فيلم عرب، ما نجمش نختار ما بيناتهم خاطر زوز c'est vital pour moi. ما نجمش نعيش بالتمثيل من غير الاخراج، وما نجمش نعيش الاخراج من غير التمثيل. السؤال هذا وقت كانوا عندي زوز ولاد بركة كانوا يسالوا لي قبل، قولوا لهم كانكم قاعدين تقولوا لي اختار ما بين مهدي ولينا. تو عندي يوسف، donc ثلاثة حاجات. هاني زدت حاجة اخرى اللي هي الانتاج، donc تمثيل، اخراج وانتاج. اما ما نجمش نختار ما بينهم. Par contre الانتاج والكتيبه نجم نسيبها، التمثيل والاخراج حاجتين يعيشوا معايا. انستغرام، يوسف ولدي الصغير 4 يقتلني من الضحك خاطر يطلع بتلايع. تو par exemple خواتو الاخرين مهدي ولينا كي كانوا في عمره هو كانوا روحهم خفيفة، اما مش كيما يوسف ربي يفضله. توا معناها vraiment يخرج لنا بحاجات غريبة برشا في الدار، تخلينا حتى كي نبدا انا ومدام مثلا متنبزين شوية يطلع لنا بطلعه نوليو نضحكوا ونرجعوا نعنقوا بعضنا وننساو الشيء اللي صاير ما بيناتنا. En fait ça dépend des situations، خاطر فما ساعات même des comiques ولا des humoristes في حاجات يضحكوك وفي حاجات اخرى ما يضحكوكش، فهمت؟ في des projets يضحكوك، في des projets ما يضحكوكش. Donc ما عنديش اسم هكا، il faut voir le moment اللي فيه ولا le projet اللي فيه اللي ما يضحكش فيه. اما d'une manière générale ينجم يتحط في situation يولي يضحك. نحن رينا ممثلين كبار في العالم اللي هما اقوياء في ال tragique ولكن عملوا افلام يقتلوا بالضحك، كما روبرت دينيرو مثلا في مافيا بلوز يقتل بالضحك. روبرت دينيرو dans un autre registre، donc عبد non. توا اليوم tuniso-londonien، هاكا مرة صحاب مرة شمس. Donc voilà، زوز tunisien و londonien، mais je préfère نيس.